بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعاء يا راحم الضعفاء رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. سبحان الله رب العرش العظيم. يا مالك الملك يا واسع العطاء لا إله إلا أنت المنان. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم عافني في بدني. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته. اللهم صل على محمد بعدد حسنه وجماله. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا عزيز يا حميد يا ذا العرش المجيد. اصرف عني شر كل جبار عنيد. اللهم بارك لي في نومي. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت. اللهم صل على محمد. أستغفر الله. يا عالم ما في الصدور أخرجني من الظلم
الظلمات إلى النور. اللهم أعطني رزقا كثيرا يا مجيب الدعوات ويا أرحم الراحمين. اللهم يا مجيب الدعاء يا راحم الضعفاء رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. سبحان الله رب العرش العظيم. يا مالك الملك يا واسع العطاء لا إله إلا أنت المنان. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم عافني في بدني. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته. اللهم صل على محمد بعدد حسنه وجماله. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا عزيز يا حميد يا ذا العرش المجيد. اصرف عني شر كل جبار عنيد. اللهم بارك لي في نومي. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزقني توبة نصوحا قبل الموت
اللهم صل على محمد. أستغفر الله. يا عالم ما في الصدور أخرجني من الظلمات إلى النور. اللهم أعطني رزقا كثيرا يا مجيب الدعوات ويا أرحم الراحمين.